إحياء لذكرى واقعة الطفل الأليمة، يقيم آلاف المحبين والموالين في أنحاء بريطانيا مجالس العزاء في المؤسسات والحسينيات التي توشحت بالسواد إيذانا لبدء موسم الأحزان محرم الحرام. هناك عدة أنواع من المجالس، الصبح ظهر عشية بالليل 24 ساعة عاشوراء كلياتها. الحمد لله نحيي هالمجالس ونفتخر بهالإحياء بين 3000 وال 4000 ممكن كل 24 ساعة. احنا الحمد لله عندنا مجالس بكل اللغات، يعني اكو الاخوة الباكستاني باللغة الباكستانية، الأردو باللغة الإنجليزية لغة أساسية، يعني هنا عندنا مجلسين، مجلس باللغة الإنجليزية وباللغة العربية. رغم أن بعض المجالس الحسينية تقام باللغة الإنجليزية للشباب ولغير الناطقين باللغة العربية، إلا أنها لا تختلف كثيرا عن المجالس في العراق من ناحية التفاصيل والترتيب وحتى الطبخ أو ما يعرف بزاد أبو علي. في بادئ الأمر احنا أول أيام محرم بدينا بتنويع الأكل الحقيقة بين قيمة لبة اللي هي نقول احنا كربلائية، والمرق السبانغ الحقيقة، وبعدين تنويع، وبعدين ابتدأت بالقيمة المعروفة هي قيمة الدقة النجفة احنا نسميها. حرصا على الهدوء في المجالس ولكي يستفيد الأهل والحضور بشكل أفضل من المحاضرات، هناك قسم خاص للأطفال الصغار يعرفونهم بالحسين عليه السلام بشكل شيق ومفيد. جاي هنا عمود أساعد الأطفال الصغار بالشباب السلطين، وأساعد أعلمهم عن إمام حسين وأهل البيت. أوزع الأكل، أساعدهم يسوون الأكل. يوم 10 عاشور ما أروح المدرسة، أخدم الحسين هنا. صغارا وكبارا، نساء ورجالا يتهافتون لخدمة الحسين عليه السلام بشتى السبل، ويسعون لإيصال رسالته وتعريف العالم بأهداف نهضته المباركة بمختلف الوسائل، بإقامة المجالس الحسينية أو المعارض التوعوية أو بتوزيع المنشورات والورود التي تحمل شعارات الحسين وأقواله. وهي أن نعرض لوحات وصور من عدة يعني رسامين وفنانين ومصورين تبث للعالم أو للجمهور اللي راح يجي يشوف المعرض قصة الإمام حسين عليه السلام بطقوس مختلفة. شلون أشوفك يا ابن جدامي ذبي. ألا هل من ناصر ينصرنا؟ نداء أطلقه الحسين عبر الزمان والمكان وتناقلته الأجيال ليصل إلينا، فهل من ناصر حقيقي يستجيب للحسين وينصره عليه السلام في نهضته قولا وفعلا؟ لقناة آفاق الفضائية أنفال الموسوي، لندن.